الخطرة هذه راني قاعد نفيلمي في la vidéo في الكاميرا الصغيرة هذه اللي سقامت لي 15000 دينار باش نبروفي الوليدات اللي قاعدين يبعثوا لي باللي le fait انك ما عندكش كاميرا ولا ما عندكش éclairage مش معناها انك ما ديرش les vidéos اللي حاب ديرهم ولا ما ديرش le produit اللي راك حاب تخرجو. تقدر تيوتيليزي التليفون تاعك، تقدر تيوتيليزي التابلت تاعك، استعمل الادوات اللي عندك. ما كانش وقت مناسب باش تبدا، الوقت المناسب باش تبدا هو درك. سلام peeps، معكم عبيد مشري، j'espère تكونوا bien. توحشتكم، توحشت les beaux visages تاعكم يا جدك. اليوم بربي ان شاء الله راح نشوفوا ensemble شكون اللي ربح في le concours اللي اورغانيزيناه انا و boutique بوفي دي زاد. من قبل ما نصوتيو لهادي حبيت نحكيو شوية على العام اللي فات والعام الجديد. ان شاء الله تكون 2017 فات عليكم très bien، ان شاء الله تكونوا وصلتوا لواش حابين توصلوا، وندعي ربي ان شاء الله تكون l'année 2018 خير بزاف من العام اللي قبلها. انا personnellement l'année 2017 ما بداتش مليحة، mais ربي يوفق وقدرت نبدل الاتجاه تاعها. ملي كانت رايحة هكا رجعتها رايحة هكا. بديتها ب une séparation مع la fiancée تاعي، ensuite دخلت في une dépression، ومن بعد ديسيديت باللي الخدمة اللي راني نخدم فيها malgré راني نسلك très très bien، مانيش حاسب روحي à l'aise، مانيش حاسب روحي فرحان، حاسب روحي تعيس، مانيش قاعد ندير في حاجة مفيدة في حياتي. Alors j'ai décidé باش je démissionne ونتبع واش نحب ونتبع my motherfucking dreams. What did you say? صورت mon premier fashion portrait video. We can be true. ملي كنت ما نعرف والو في la photographie j'ai décidé باش je maîtrise la photographie والحمد لله. تلاقيت ب la première cliente permanente تاعي، قفلت اول 1000 في انستغرام. ال cousin تاعي خدم animation، وباللي هما يعرفوا مصلحتنا اكثر منا. في العام هذا خدمت اول film de mariage، انا خدمت film de mariage. What the حكموني la police وانا نصور، غير بداو لي الكاميرا. خدمت le premier clip تاعي مع mon cousin depuis 3 ans. عندنا 3 ans ما خدمناش حاجة ensemble en collaboration من الدخلة للخرجه. رايحين جهنم انا وصحابينا يا جولدن بوي. Parmi les meilleurs clips 2017 في الجزائر، واللي ما عجبوش هذاك الكليب. I'm not even mad. That's amazing. في العام هذا ديكوفريت هذا ال clown. معكم انوش مافيا، نش مافيا الهيب هوب الامريكاني. Okay. في العام هذا ربحت بزاف des amis وسيليبريت مع quelques amis في Alger mon anniversaire، وين جابوا لي tarte au chocolat يا جدك. Merci beaucoup هدى، ميرسي اميره، راكي مراطيه يا ساره، راحت لك. على بالي تحبي tarte au chocolat، alors راحت لك ال tarte au chocolat هذيك. لو كان حابين تبارطاجيو معايا كاش حوايج spécial في l'année 2017 تاعكم، تقدروا تخليو لي تحت في les commentaires، تقولوا لي حوايج قدرتوا توصلوا لهم، حوايج كنتوا حابينهم ودرتوهم، حوايج كنتوا حابينهم وما قدرتوش ديروهم بصح راكم ديسيدين ديروهم في 2018 ان شاء الله. Non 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 سانجينا الحديث هذا، رانا في ال réunion تاع conseil disciplinaire حنا. Alors pour le concours j'ai utilisé هاد le site اللي هو site payant، لازم تخلص دراهم باش توتيليزيه، mais يعطيوك essai وحده gratuitement. انا استعملت هاد l'essai باش ندير السحب تاع ال giveaway. كيما راكم تشوفوا في l'écran دركا، تعطيه ال post يهز منو ال comments يمبورتيهم عنده، ensuite تخير باللي عندك واحد يربح وثلاثة au cas où هذاك ما ريبوندالكش ولا ما دارش عليك ولا ما هوش مابوني عندك وعند la page الاخرى ولا حاجة، تقدر ترومبلاسيه بواحد من الثلاثة هذوك اللي هما des remplaçants. اللي ربح معنا في ال giveaway هذا حسن بالقادري. Normalement رانا déjà كونتاكتيناك انا ولا بوتيك بوفي دي زاد باش نشوفوا كيفاه نبعثوا لك ال cadeau تاعك. Merci pour la participation اللي بارتيسيبيتوها يا محاينك 700 commentaires، malgré كاين هذا. دركا كاينه une tradition رايحين نبداوها، وين في la fin تاع كل فيديو ندير dédicace لواحد من les abonnés تاعي في يوتيوب وفي انستغرام. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît، ما نسحق حتى واحد يبعث لي يقول لي دير لي dédicace، parce que تحطوني في موقف محرج. راح ندير mon possible من كل سمانه نخير واحد ما درتلوش dédicace من قبل، ندير له dédicace la vidéo، وحابها تجي نابعة من القلب باش تحسوا بالحب الحقيقي تاعي ليكم. ال shout out تاع اليوم، dédicace حبيبنا ناجي اللي راهو ماكتيفي grave، سواء في الانستغرام تاعي ولا في اليوتيوب. راهو ما شاء الله متهلي، مخلي des commentaires، مبارطاجي les vidéos، ما كانش فيديو في اليوتيوب ما خلاليش فيها commentaire. Merci beaucoup خويا ناجي. روحوا ابونيوه سواء في انستغرام ولا يوتيوب، راني خليت لكم les comptes هنا. Thank you for watching. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو تاع نهار الخميس. كيما على بالكم، deux vidéos par semaine. عبيد مشري out. Oh shit. That's enjoyable.